في هاد الدرس ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش نديرو لا كرياسيون ديال لي بروفيلي وكيفاش نموديفيوهم. وقبل ما نبداو الدرس ما تنساوش تشتركوا معنا وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ديال الدروس ديالنا. على بركه الله. ملي غنبغي نكري ان بوطو غنكليكي هنا بوطو، غنكليكي على البلاصه فين بغيت نكري بوطو. بطبيعه الحال هنا كيطلع عندي ان بوطو اون تيب يمكن ليا نموديفيه. كليكي هنا ان سول فوا باش نخرج من لا كوموند، ولا ندير ايشاب ولا نكليكي بلا دغوات وندير انتريبسيون. كليكي هنا دو فوا وكنجي لهنا كنبدل في البروفيل ديالي. غنقول ليه مثلا اي بي او مثلا ندير 400، وهنا نشونجي الماتيريو ديالي والكلاس مثلا نعطيه كلاس 3 مثلا ونقول ليه موديفي. فوالا باش ندور انا هاد البروفيلي في واحد لو سونس ولا باش نزيدو كنجي لا بوزيسيون. في لا بوزيسيون هنا في دوفون في لا روتاسيون دوفون كنجي كنقول ليه لو هو موديفي غيدور ليا في السونس الاخر. باش نموديفي بوزيسيون ديالو فين واقف الا شفناه مع الماياج نجيو نديرو كونترول بي كيبان ليا لو بوطو ديالي هنا كليكي عليه كتبان ليا واحد لو بوا. بطبيعه الحال هاد لو بوا هادي سي البوا دونكراج ديالو. غادي يجي غادي يقول ليه هذا، نقول ليه مثلا دوس ولا دوسي بحال لي موديفي. لاحظوا ان البوطو بقات البوان دونكراج يعني فين حطيتو انا بقات في بلاصه والبوطو ديبلاصا. يمكن ليا نجي لهنا ونقول ليه مثلا غوش ولا دروات موديفي. باش نموديفي لا هوتور ديال البوطو كنجي لو نيفو. لو نيفو كنعطيه مثلا 7000 ولا 8000 ولا 10000، وفي بالنسبه للوبا كنعطيه مثلا 0 موديفي. بطبيعه الحال ما غيبانش ليا هنا، خاصني نجي لا فونيتر كليكي عليها ونقول ليه كونترول بي باش تبان ليا لا موديفيكاسيون. ندير دابا ابليكي اوكي. يمكن ليا نكليكي ليه بلا دروات ونقول ليه ديبلاسي ونديبلاسيه كيما بغيتي. يمكن ليا كليكي بلا دروات ونقول ليه مثلا كوبي سبيسيال مثلا لينيير ونعطيه مثلا لا ديستانس من هنا لهنا ونعطيه لا كونتيتي 1 2 3 4. دونك هنا نعطيه 4 ديال لي كوبي نقول ليه كوبي. فوالا عطاني 4 ديال لي كوبي بحال كليك دروا انتريبسيون باش نخرج من لا كوموند. دابا غندير لا كرياسيون ديال بوتر. دونك اون بوتر نكليكي عليه هنا ونكليكي هنا وهنا باغ دو بوين كليك على دروا انتريبسيون. اون بوتر باش نموديفيها حتى هي كنكليك عليها دو فوا كطلع ليا لي بروبريتي ديال لا بوتر. فهاد لي بروبريتي ديال لا بوتر يمكن ليا نجي لهنا ونشونجي ثاني البروفيلي مثلا نعطيه مثلا اي بي او ولا اش او ا ديال 260 موديفي. يمكن ليا نجي لا بوزيسيون ديالها ونشونجي ليها هنا الميليو هنا لا روتاسيون وهنا لا بروفوندور مثلا لو ميليو موديفي. يمكن ليا نجي لديفورماسيون ونجي نعطيها ان اونغل مثلا ديال 60 دوغري في لوريجين وفي ليكستريميتي اللي هما لي بوا اللي كيبانو ليا هنا ليكستريميتي مثلا نعطيها موان 60 ونقول ليه موديفي فيعطيني ان بروفيلي اللي هو طوردي. دونك هنا كنخدم على لا طورسيون. يمكن ليا نرجع هنا 0 وهنا 0. يمكن ليا نرجع لا بوزيسيون ونجي الباغ كورب باش نرجعو بروفيلي سنتري. غنقول ليه موديفي بطبيعة الحال باش يرجع ليا عادي ونجي نعطيه لورايون مثلا ديال 600 مثلا ونعطيه لو نومبر دو سيغمون نعطيه مثلا 600 باش يبان ليا سنتري مزيان ونقول ليه موديفي. غادي يعطيني الرايون من هنا لهنا ديال 600
بطبيعة الحال حتى لو سونتر. وهنايا بالنسبة لهادوك لي سيغمون قد ما كثرتهم قد ما كيبان ليا لو بروفيلي سانتري. بطبيعة الحال جيت نقصتهم مثلا غندير ليه مثلا غير 5 سيغمون، غنقول ليه موديفي، غادي يبان ليا ان بروفيلي اللي هو داير بهذا الشكل هذا. ندير كونترول بي وغادي يبان ليا الشكل ديالي. يمكن ليا نجي لي زاتريبي ونبدلو، ندير سيليكسيون ونقول ليه مثلا ان بلا، ونعطيه مثلا بي ال. بي ال مثلا لا هوتور ديالو 1000، وفي لا لارجور نعطيه ليبيسور ديال 10. نقول ليه ابليكي اوكي. كليكي على البروفيلي ونقول ليه موديفي. دونك هنا عطاني ان طول، ندير كونترول بي بالنسبه ليا لا طول في هذا الشكل. رجع لا بوزيسيون نعطيه هنا 600 و 300 ماشي مشكل، موديفي فوالا. دونك ولات عندي ان طول سنتري. يمكن لي نجي للديفورماسيون ونعطيه هنا لا كوربور، نعطيه مثلا 60، نقول ليه موديفي. دونك كنلاحظوا بلا لا كوربور بلا راه تبدل ليا البروفيل ديالي وما بقاش كما كان. نعطيه مثلا 600 باش يبان ليا مزيان، نقول ليه موديفي. لاحظتوا بان في لا كوربور ديالي تبدل. نرجع زيرو موديفي. يمكن لي نجي نرجع عاوتاني لا بوزيسيون، هنا نرجع مثلا دروات موديفي، وهنا نرجعها ديغيير موديفي. لاحظوا بانه هبط لتحت. يمكن لي نشدو ونقول ليه فيرمي هادي، ونقول ليه كوبي سبيسيال ميغوار، ندير كوبي ميغوار من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين، ونقول ليه كوبي فوالا اوكي. اذا كنلاحظوا من ان بروفيل اللي هو عادي يمكن لي نصايب اي حاجه بغيتها. نجي دابا لا كرياسيون دي بولي بودر، كنكليكي عليها، كنجي كنكليكي على البوان الاول، الثاني، الثالث، الرابع مثلا، كنفاليدي بلا غوليت ديال لا سوري، كنكليكي عليها بطبيعة الحال، كنكليكي بلا دغوات كنقول انتيرابسيون. لي ميم بروبريتي اللي عندي ديال لا بودر عندي في بولي بودر. دونك يمكن ليا نموديفي، يمكن ليا نجي ثاني لا بوزيسيون نعطيها ثاني لورايون، نعطيها لا كونتيتي دو سيغمون. يمكن ليا نجي ندير الت نكليكي على هاد البوا دو فوا، نجي لهنا ونقول ليه لورايون اللي بغيت ونعطيه مثلا لورايون ديال 600، نقول ليه موديفي. كنلاحظوا بانه ولا فيه واحد لورايون. الا بحدي كنكبر لورايون وحدو كيبان ليا، غنقول ليه لورايون مثلا ديال 2000 موديفي فوالا كيبان لي لورايون. يمكن ليا نكليكي على هذا حتى هو اون سول فوا نقول ليه موديفي، كيعطيني لورايون ابليكي اوكي فوالا. يمكن ليا نكريي اون بوتر سانتري، بوتر سانتري كليكي هنا ونجي نكليكي هنا مثلا هنا ونقلب على ان بوين داكروشاج هنايا، غيعطيني اون بوتر سانتري باغ 3 بوين. كليك دروا انتيريبسيون. يمكن ليا نكليكي ان بلا دو كونتور، الا كليكيت عليه دو فوا كيعتبروا ليا كوسي. يمكن ليا نسميه بلاتين، وبطبيعة الحال في الروبيراج ديالي يمكن ليا نسميه بي ال. هنا كنجي بي ال كنعطيه ليبيسور ديالو مثلا ليبيسور ديال 12 مثلا، وبطبيعة الحال كلاس غادي نجي مثلا نعطيه كلاس 5 ونقول ليه ابليكي اوكي. علاش ابليكي اوكي؟ بس باقي ما درتش لا كرياسيون. نجي نكريي البلات كونتور ديالي بار 5 بوين، البوان الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه والخامسه
اللي هي لوريجين ديالي. فوالا كليك دروا انتريبسيون، كليكي عليه وندير كونترول بي باش يبان ليا مزيان. يمكن ليا نكليكي على هاد البوان دو فوا ونعطيها الريان مثلا ديال 1000 موديفي. بطبيعة الحال كندور نشوفو بأنها دارت 1000. نجيو للجهة الأخرى نديرو الت نكليكيو على هاد النقطة نقول لها موديفي. ديال اليوم انتهى، نتمنى يكون عجبكم. متنساوش ديروا ابوني وتشتركوا معنا وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ديالنا.